يا what's up شباب، اليوم رجعنا لكم كالعادة والعوايد فيديو جديد. اما ذي المرة مش في la Tunisie، هذه المرة في ال Maroc، في المغرب. هذا شاب مغربي قاعدين معنا يعملوا في مسرحية والكل قدام الجمهور، خاطر تصدم اللي بعثولي الفيديو يعمل يراو في تونس، اما كي جيت نشوف من بعد نلقاه في المغرب، خاطر في تونس مستحيل يعمل لك عبد كيما نكا، معناها مستحيل، خاطر السيد عرى راحو بدا بالقطعة بالقطعة تسيي ولا عارٍ تماما. خاطر اللي بعثولي عملي في تونس، قلت له كيفاش في تونس يرحم والديك؟ قلت ما صارتش هذه اصلا في تونس، خاطر كان يوصل معناه لن ثكاو ريت تعري روحها في تونس ما تتحاسبش، ذكر يوصل معناه ناحية تريكوي بركة يشد الحبس. قال لي هذا معناه باش يوصل معناه في مسرح وقدام جمهور وش يعمل هكاكي معناه. نتعداو في الفيديو، ما تنساوش اكل like وال subscribe، واللي يحب يحط ما يحبش يحط ربي معاه اخويا، مناش نموتو. عدوا الفيديو. ما فهمتش معناها ايش تحبوا توصلوا بالضبط. مسرحية مش مفهومة، تفرجت عليها يمكن 3 مرات حبيت نفهمها ماهيش مفهوم. الكلام قاعد تعاود فيه قداش من مرة، وهو السيد تحسه ماهوش معاه، تحسه سكران دخل بالغلط للمسرح، طلع المسرح وما راوشو جملة زاد. يعني انت نحد باش الراجل يرمي في السطولة يصب على راسه، ما تسميش مسرح هذا. مسرح معناها مسرح يقوم يعري روحه ويصب على روحه سطولة، سطولة ماء ويعمل كيما كاكي. مسرح معناها عندكم هذا. والله مش كان احنا على القليل ما وصلوش نعرفوا احنا، معناها يجي يمثل لك تونسي في ادوار صحيح ماهيش هي، ما يوصلش معناها يعملوا في الشيء اللي تعملوا فيه انتم المغاربة. ولا عندك الليبيين يجي يهز لك فيديو هكا تونسي يحط لك العاهرات التونسيات. يا خويا يا خويا، هذه حتى انتم عندكم عاهرات على عجلة زاد، وبعيني زاد مش في فيديوهات، بعيني نعرف قداش من وحدة معناها باش توصلوا، معناها تجي هز تاخو فيديو تكتب تلقاه تزيري والفيديو، سامحوني حتى تزيري متربيين مش خايبين عندهم زاد، مش كان احنا عند يقول لك فيديو تزيري ولا مغربي ولا لبناني كتب لك عليه تونسي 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 تونسي. عطيني زاد باش متى نولي ناخو فيديوهات ونكتب عليه ليبي ليبي ليبي.